Diga Kids. أهلا يا أصحابي، عاملين إيه؟ أنا ديجا. النهاردة هنلعب لعبة عن الحيوانات. هنسمع صوت الحيوان ونقول من هو الحيوان. يلا بينا. ما هو الحيوان الذي سمعت صوته الآن؟ أحسنتوا يا أصحابي، نعم، إنه صوت القطة. ما هو الحيوان الذي سمعت صوته الآن؟ هو صوت الفيل. برافو يا أصحابي. ما هو الحيوان الذي سمعت صوته الآن؟ نعم، إنه صوت الكلب. أحسنتم يا أصحابي. ما هو الحيوان الذي سمعت صوته الآن؟ صوت البقرة. برافو يا أصحابي. ما هو الحيوان الذي سمعت صوته الآن؟ إنه الأسد. برافو يا أصحابي، أحسنتم. ما هو الحيوان الذي سمعت صوته الآن؟ نعم، كان صوت الحصان. برافو يا أصحابي، أحسنتم. ما هو الحيوان الذي سمعت صوته الآن؟ وهذا صوت العصفور. أحسنتوا يا أصحابي. مين فيكم جاوب صح؟ ما هو الحيوان الذي سمعت صوته الآن؟ نعم يا أصحابي، اختيار صحيح، إنه صوت الخروف. ما هو الحيوان الذي سمعت صوته الآن؟ وهذا يكون صوت البومة. أحسنتم يا أصحابي. وكده يا أصدقائي نكون خلصنا لعبة النهاردة. استنوني في لعبة تانية. أتمنى لكم التوفيق جميعا. بحبكم. باي.